بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحة رمضانكم، ونشكر كل وحده سقسات عليا. ربي يحفظكم ان شاء الله. اليوم وصفة صابلي بريستيج سهلة، ان شاء الله تعجبكم خياتي. ونبدا في الوصفة. عندنا هنايا 125 غرام مارغرين بدرجة حرارة الغرفة. لازم تكون طريه باش تقدري تخدميها. البطاطا المارغرين تقسميها هكا على 4 وتدي وحده منها، هذيك هي 125 اللي ما تعرفش تعبر. وعندنا 2 حبات بيض، وحده حبه كامله وصفار. وعندنا 8 غرف سكر كلاصي، ووحده كاكاو، مغرف كاكاو، ومغرف مايزينا. الكميه ما تقطعش بزاف، بصح الكاطو يجي بنين بزاف هايل، والصابلي تاعو ما يتغيرش الشكل تاعو. ان شاء الله تعجبكم الوصفه خياتي. انا ندير في المكونات تاعي كما راكم تلاحظوا. الكاكاو ديريه من هذاك البني، تجي الريحه تاعو شابه بزاف. ومغرف زيت نسيت ما قلت لكمش خياتي عليها. المكونات نعاودهم لكم. درت 125 غرام زبده، ودرت حبه بيض كامله، ودرت صفار، ودرت مغرف كاكاو، مغرف مايزينا، 8 غرف سكر كلاصي، ومغرف زيت، ودرت لافاني. وما تنسايش قرصه تاع الملح. هنايا راني خلط فيها بالباتور. لازم الصابلي هذا يتخلط بالباتور باش يجي كي شغل انكخام ويجي شباب. هنايا راكم تشوفوا ما نقصت شويه لقطات باش ما يجيكمش الفيديو طويل. راني نخلط فيه هنايا بالباتور. راكم تشوفوا تولي كي شغل كريمه. وتبقاي تزيدي في الفرينه تاعك بالعقل. هنايا راني نزيد في الفرينه. والعجينه لازم تكون تاع الصابلي لازم تكون طريه، ولازم تعطيها الوقت باش تريح، باش تجيك شابه. مغرف صغيره تاع خماره، مغرف غير صغيره، ما تقويش، ما نحوسوش يجي عالي بزاف. وهنايا راكم تشوفوني لاين في العجينه تاعي. العجينه راكم تشوفوا لازم تكون طريه، وغمديها هكا بابي سيرفان وخليها تريح واحد 10 دقائق باش تبداي تخدمي فيها باه الصابلي تاعك ما يتكمش. هنايا راكم تشوفوا ندير دائما نستعمل انا في الصابلي، ما نبغيش نقوي الفرينه بزاف. ندير ساشي من الفوق وساشي من التحت، ونكسروا العجينه تاعنا. وهنا تقطعيها بالشكل اللي يعجبك. انا درتها هنا شكل دائري، وكل وحده وكيفاه، كل وحده واش تبغي. درتو دائري سامبل. الطياب تاعو خصوصا تكون العجينه فيها كاكاو. الطياب تاعو غير دخليه في الكوشه ينشف وتقلعيه، ما تخليش بزاف. وبعد ما قطعت الشوكولاته تاعي هنايا ودرتها الذوب، جبت لكم خياتي هذا الترانسفير اللي راه طونطونس تاع الورده، الناس كامل استعملوه. ديري فيه شوكولا وديري فيه الكونجيلاتور يجمد، تخليه واحد 3 دقائق ولا 4 وكي تديموليه الشكل تاعو شباب. الناكري هذا هو اللي شريته خياتي باه نديكوري به الوردات تاوعي. لهنايا ديريهم في هذاك المول، وديريهم مابا 2 دقائق ولا 3 وتخرجيهم يتجمدوا. الصابلي تاعي طاب هنايا، وشوفوا الشكل تاعو ما تغيرش، قاعد الشكل تاعو هايل. تخليه لازم يبرد باش ديكوريه. تنسونيش خياتي جميع اللي وصلت لهذه المرحله ديري ابوني، ربي يحفظكم. هنا كما تشوفوني ندير في الكاطو تاعي لازم يبرد ومن بعد نديكوريه. هنا بنتي راهي ديمولي فيه هذاك الوردات جاو شابين بزاف. دوك نخدم لكم الكريمه تاعنا. الكريمه تاعنا فيها، وهنايا بديت في الكريمه تاعي جات شابه بزاف. درت 2 مغارف زبده، ودرت من هذه الباتا تارتيني درت منها مغرف تجي بنينه بزاف. ودرت سكر كلاصي 2 مغارف. وهنايا في هذه المرحله لازم تخلطيها بالباتور باش تولي لك كريمه جات بنينه بزاف، ويذوب لك السكر مليح وتجي خفيفه. هنايا درت 2 مغارف زيت باه تخفف، وخلطي كاع كلشي مع بعض. كريمه شابه. هنايا راكم تشوفوا درت كميه قليله انايا، وانتم كل وحده
والمقادير اللي استعملها. اللي تبغي تدوبلي الكميه ضعف المكونات. هنا الكريمه تاعي درتها في لابوش، وعندي هذه تاع الفستق بنينه وشابه. قادره تستعملي كريمه واحده اخرى هنايا ماشي محتوم، هي غاليه بزاف بصح بنينه. هنايا درت الكريمه تاعي ونديرها هي في الوسط. كاطو والله غير تجربوه البنات، جا شباب بزاف. هنايا لاصقت الحبه مع اختها، ولازم ديرها في الكونجيلاتور في هذه المرحله باش من بعد تقلاصيها. ان شاء الله يعجبكم خياتي وتعجبكم الوصفه. هنايا ذوبت الشوكولا تاعي عادي، درت شوكولا انا الطريقه تاعي نديرها الذوب، وندير مغارف تاع ما يكون غالي بزاف، وتحركيها كي تحركيها تحسبيها انت بلي خسرت. من بعد شويه هكا زيدي لها شويه ما تبقى غير تحركي فيها تسقم لك. انا هذه هي الطريقه تاعي وكل وحده وكيفاه، وتجي شابه بزاف. ومن بعد كي تذوب لك ديري فيها مغرف زيت، تقعد تبرق الشوكولا تاعنا. هنايا كم تشوفوا. نسيت خياتي ما قلت لكمش، لازم كي ديروا له الكريمه دخلوه شويه في الكونجيلاتور باش ما يغبنكمش. وهنايا راكم تشوفوا الشوكولا تاعنا كي جات شابه وراهي تبرق، جات شابه بزاف. وهنا جينا للمرحله تاع الديكور، كل وحده والطريقه تاعها. هنايا بنتي راهي دير في لاكري، ودرنا هذو الوردات، جا قاطو هايل. ان شاء الله خياتي تعجبكم الوصفه، جا شباب بزاف وبريستيج. ان شاء الله خياتي نكون فدتكم بهذه الوصفه وتنال الاعجاب تاعكم. وشوفوا الكاطو جا شباب بزاف. وهنا يا خياتي نقسم لكم حبه باش تشوفوها كيفاش جات شباب بزاف. وجات العجينه هشيشه، جا روعه. وكريمه هذيك جات في الوسط، جات شابه. راكم تشوفوا خياتي الشيكولا كيفاش جات تبري، جات شابه. السر كاع في مغرف تاع الزيت اللي زدناها. هنايا بنتي تقسم لكم حبه، جا كاطو شباب بزاف. ان شاء الله كامل تجربوه لهذا العيد، يجي يذوب وحده في الفم. راكم تشوفوا جا ديك الكريمه في الوسط، جا هايل. ان شاء الله خياتي تعجبكم الوصفه. وفي نهايه الفيديو نقول لكم ان شاء الله خياتي تجربوها، وما تنسونيش بابوني. ومع السلامه، وتهلاو في رواحكم. صحه رمضانكم خياتي. الفيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.